أولا سلام للجميع الأخوة وسلامي لك، وأنا أشكرك على كلامك الطيب وأجل لك كل الاحترام، فأنت شيخ، وأنا أيضا أحب المناظرة معك حقيقة، لأنك أيضا تلتزم الاحترام وتلتزم بالنصوص، ولا في يوم أنا شفتك أنك خرجت أو لجأت إلى نصوص غير صحيحة أو ملفقة. أنا أشكرك جدا وأشكر جميع الأخوة إن كانوا مسلمين أو مسيحيين وكل الذي كانوا في البث. شكرا يا ياسر. تفضل أخي. هل كان صوت المحاور ياسر واضح ولا لا يا إخوة؟ لو واضح اكتبوا لنا واضح حتى نبدأ إن شاء الله. ثواني بس ننتظر هل الإخوة عندهم واضح أو لا الصوت. يا ريت تعملوا تاجات يا إخوة حتى يعني يحضر أكبر عدد. واضح يعني تمام إن شاء الله. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. أنا نسيت أن أخبركم ما هو العنوان. أنا كتبت العنوان على فكرة. الأستاذ ياسر رأى، طبعا الأستاذ ياسر هو سيبوي العرب اليوم. فبالمناسبة تعرف من هو سيبوي ولا لا يا أستاذ ياسر؟ لا جيد. جئت تخرج أخطاء نحوية في القرآن الكريم ولا تعرف سيبوي رجل إمام النحو الذي يلقب بأنه بسط النحو. ما علينا، سيبوي هذا أحد أكبر أئمة علم النحو. تمام، ابحث عنه بعد نهاية المناظرة. طيب. قال لي إنه رأى في أخطاء لغوية في القرآن، وأراد يعني أنه يعطينا مثال اليوم. فقلنا نسمع ماذا يقول، لكن قبل أن نسمع ماذا يقول الذي يريد أن ينتقد شيء، اسمح لي بس في هذه الكلمة يا أستاذ ياسر، الذي يريد أن ينتقد شيء لابد أن يحسن أولا قراءة هذا الشيء. يعني حاليا يريد أن يخرج الأستاذ ياسر أخطاء نحوية من القرآن الكريم كما يزعم. طيب هل هو يحسن قراءة القرآن الكريم؟ لذلك أنا أريد منه تلاوة عطرة الآن من آية واحدة أو آيتين فقط في سورة النساء. أنا بعث لك السورة حاليا يا أستاذ ياسر على الخاص. يا ريت تقرأ هذه الآية فقط أمام الإخوة على البث، وبعد إن شاء الله تقول مداخلتك. ممكن؟ طيب خليني بس ألقي نظرة عليها. أرسلت لك الآن على الخاص وأنت رأيتها. نعم. تفضل ابدأ في قراءة. أنا أقرأ آية كاملة. هذه الصفحة بس يعني قليلة أصلا. أن يدعون من هذا أعد ما سمعت. أن يدعون من دونه يدعون مش تفضل كم. إن يدعون من دونه إلا إناثا. يدعون إلا لكن يا شيخ صعب علي. لا كمل ما أنت اليوم تريد أن تخرج لنا صراحة لا كمل لا جل من لا يخطئ. تفضل كمل. ما سمعت والله صراحة أنا أعترف فيه، يعني لا أستطيع أن أقرأها مثل بس أكمل. أنت مزلت على فكرة. ده أول سطر، هو سطر أصلا سهل جدا على فكرة، بس أكمل لا عليك أكمل. إن يدعون من دونه إلا إناثا لعنهم، وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. إلا شيطانا مريرا. مريدا. لعنه الله. مريدا. لعنه الله وقال ألا تأخذن من عبادك نصيبا مفروضا. لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم. خلص يا شيخ ما بقدر عليها. أنت اليوم سيبوي العرب. اليوم تريد أن تخرج لنا أخطاء نحوية من القرآن الكريم، فأكمل القراءة. خلاص أكملت، اقتربت. صعبة يا شيخ، صعبة، عارفين يعني. طيب بالله عليك أنا أسألك سؤال بالعقل.
أنت الآن بالمناسبة ما قرأت كلمة واحدة من 3 أسطر، ما قرأت كلمة واحدة صحيحة، وتريد أن تخرج أخطاء لغوية من القرآن الكريم الذي أعجز أهل اللغة والفصحاء. يعني شيء عجيب. فضل قل مثالك الذي تريد، الذي زعمت أنه خطأ. طيب، أولا راح أقول لك النص الذي أتى بالقرآن، ولكن اللي أطلب منك طلب صغير. أرجوك أن تعطيني بالدليل خارج عن الأئمة المسلمين أو العلماء، فأرجوك أعطيني دليل قاله كاتب أو راوي أو حتى شاعر أتى به بمثل هذه الكلمة مثلا. أرجوك، وكمان أريد منك أنك تحط الكاميرا على الآية حتى يشوفها الناس، حتى كمان يفهموا قصدي. نحن الأمة التي تحفظ كتابها في صدورها يا ياسر، لا أحتاج أن أخرج النص. معلش، في ناس مثلا مش مسلمين عاوزين يشوفوا، يبحثوا عن الآية. القرآن ليس مهجور، ليس موجود في الكهوف، هو معلش موجود. حط على الكاميرا. طيب حط على الكاميرا وانا ما هي؟ تفضل قل الآية. ها طيب، سورة الأعراف 56. ايه راح تحطها على الكاميرا. طيب لحظة بس اكتبها. لحظة. ها وضعت لهم على الكاميرا الآية 56. تفضل بالقراءة. ولا تفسدوا في الأرض. سنة ماذا؟ ولا تفسدوا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا ودعوه ما فيش وادعوه. ودعوه خوفا وطمعا. إن رحمة وليس رحمة الله قريب من المحسنين. أول شيء الرحمة، لو بحثت في كل الكتاب وفي كل الرواة لن تجد هذه الكلمة في كاتب كتبها بهذه الطريقة، رحمة. وثاني شيء الرحمة هي جملة مؤنثة، الله، وبعدين تجي والله الله جملة. قريب. القريب هي رحمة جملة تقصد؟ رحمة جملة كلمة. طيب كلمة. والرحمة هي كلمة مؤنث، والقريب هي مذكر. فالمفروض أن تكون إن رحمة بالتاء المربوطة، الله قريبة أيضا بالتاء المربوطة من المحسنين. طيب عاوزك تقول لي ليش انكتبت بهالطريقة. وثاني شيء لو كتبناها ماذا كان الفرق لو كتبناها بما أنا أريدها أن تكتب، يعني بما أنا يصح كتابتها. إن كانت كتبت رحمة الله قريبة من المحسنين، ما المانع؟ تفضل لك المايك. نعم. الله يعني الله المستعان. طيب أولا عن موضوع سأرد على قريب. لماذا قريب وليس قريبة؟ أولا إذا كان القرب للنسب فإن هذا يذكر إذا كان مذكر ويؤنث إذا كان مؤنث. يعني مثلا أقول هذه قريبتي، وأقول هذا قريبي، هذا نسب. أما في غير النسب فيجوز التذكير والتأنيث، يجوز فيها الوجهان. تمام؟ إن رحمة الله قريب من المحسنين، هنا رحمة ليس فيها نسب، فبالتالي هنا يجوز فيها التذكير ويجوز فيها التأنيث. وهذه مثل قوله تعالى وما يدريك لعل الساعة قريب، مثلها يعني. الآن
سنبحث عن هذا الأمر من ناحية لغوية حتى لا يقول لي أحد أنك أنت تأتي بهذا الكلام من عندك. قريب على وزن ماذا يا ياسر؟ قريب على وزن ماذا؟ ولا بلاش إحراج. طيب، قريب على وزن فعيل، تمام؟ والإمام اللغة ابن منظور في كتابه لسان العرب قال أن فعيلا يجوز فيها التذكير والتأنيث، وأيضا فعول يجوز فيها التذكير والتأنيث. يعني مثلا عجوز على وزن فعول، فيجوز أن نقول امرأة عجوز، ويجوز أن نقول رجل عجوز. هذه بالنسبة لفعول. وفعيل نفس الشيء كما قال الإمام ابن منظور في كتابه الشهير لسان العرب، ضرب مثال على ذلك، قال كأن نقول امرأة قتيل، امرأة قتيل. طيب، قد يستغرب البعض ويقول لحظة بس، في أخ يقول أن البث ينقطع، هل البث يقطع عند الجميع؟ طيب نعطي مثال من الواقع. مثلا حين نرى امرأة حبلى، تمام، ماذا نقول عنها؟ امرأة ماذا يا ياسر؟ امرأة ماذا؟ حبلى. في كلمة أخرى نقولها امرأة حاملة. حامل. ألا نقول أيضا امرأة حامل؟ امرأة حامل نقولها أم لا نقولها؟ حسب الجملة. كيف طبعا. حسب الجملة؟ نحن نستخدم الاثنين، نقول امرأة حامل ونقول أيضا امرأة حاملة أيضا، مع أن امرأة هنا مؤنثة. طيب لماذا قلنا حامل وليس حاملة؟ يجوز فيها الوجهان، يجوز أن نقول حاملة ويجوز أن نقول أيضا حامل. يعني مثلا نقول امرأة ناشز، امرأة ناشز، صح ولا لا؟ طيب ناشز مذكر ولا مؤنث؟ امرأة مذكر أم مؤنث؟ إذا يجوز فيها الوجهان. حسب الجملة راح تقولها بعدها. إذا أنت بس خليني أكمل بس شرحي بعدين علق يا ياسر، خليني أكمل بس شرحي بعدين علق. طيب. تمام. إذا هذه من ناحية لغوية الأمر سليم، ولذلك عندنا حتى مثال على ذلك في صحابي اسمه رباح بن الربيع. رباح بن الربيع هذا صحابي لكن ليس صحابي مشهور، تمام. ففيه رواية يقول فيها كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأينا الناس مجتمعين فسألناهم على ما مجتمعين؟ فقالوا على امرأة قتيل. على امرأة قتيل، هذه رواية صحيحة موجودة عندنا، على امرأة قتيل، ما قالوا على امرأة قتيلة. تمام. إذن يجوز فيها الوجهان، يجوز أن نقول امرأة قتيلة وأيضا امرأة قتيل. طيب، يبقى السؤال الصحيح هنا لا أن نقول إن هذا خطأ لغوي، عيب عليك هذا يا ياسر. لماذا لا يوجد أي عالم من علماء اللغة تجرأ وقال هذا القول؟ أعطوني عالم لغة واحد تجرأ وقال إن هذا خطأ. لا يوجد، لأن علماء اللغة يحفظون كرامتهم ويحترمون العلم الذي يحملونه في صدورهم، ولا يقعون في مثل هذا الخطأ الذي يقع فيه أعاجم العرب. يقع فيه أعاجم العرب مثل ياسر وغيره. أصلا ياسر ليس عربي أظن، ما أدري الصراحة، لكن حتى لو عربي يعني نحن كنا نعتبر اليوم أعاجم عن اللغة العربية، لكن علماء اللغة الأصليين ما فعلوا ذلك. تمام؟ طيب، السؤال الصحيح لا أن نقول أن هذا خطأ، السؤال الصحيح لماذا اختار الله قال هنا قريب وليس قريبة؟ لماذا قال قريب وليس قريبة؟ انظر يا ياسر حتى تفهم المعاني الروحانية الحقيقية في هذه الآية. نحن قلنا من ناحية لغوية يجوز فيها الوجهان. الله عز وجل طبعا في بعض العلماء قالوا إن أصلا يعني
قريب هنا ليس وصفا للرحمة. تمام؟ طيب، الله عز وجل اختار قريب هنا كي يبين لنا أنه هو سبحانه وتعالى قريب منا، ورحمته قريبة أيضا منا. لأن لو قال إن رحمة الله قريبة من المحسنين لكانت الرحمة فقط القريبة، لكانت الرحمة فقط هي التي قريبة. لكن حين يقول قريب فإن قريب هنا يشمل قرب الله سبحانه وتعالى، كما قال في سورة البقرة: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. تمام؟ فهنا أراد الله عز وجل أن يخبرنا أنه هو قريب ورحمته قريبة. لكن لو قال قريبة لكان القرب هنا فقط الرحمة. تمام؟ إذن هذا رد باختصار على موضوع قريب. بالنسبة لكتابة رحمة بالتاء المربوطة والتاء المفتوحة، عليك أن تعرف شيء يا ياسر. عندنا نحن في القرآن في الأصل مأخوذ بالتلقي. أنا قرأت عن شيء على شيخي قرأ على شيخه على شيوخه وشيوخه قرأوا، وهكذا بهذه الطريقة إلى وصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. تمام؟ فنحن في الأصل القرآن بالتلقي وليس بالكتابة. الكتابة إنما وضعت زيادة في يعني أنه يوثق، زيادة في الوثوق فقط، لكن الكتابة ليست هي الأصل، لأن عندنا أشياء في القرآن مأخوذة بالتلقي وليس بالكتابة. يعني مثلا أحكام التجويد، معظم أحكام التجويد ليست كتابة. الإدغام ليس كتابة، الإظهار ليس كتابة، الإخفاء ليس كتابة، الإشمام ليس كتابة، الروم ليس كتابة. معظم أحكام التجويد أخذناها بالتلقي وليست بالكتابة. تمام؟ نفس الأمر. مثلا أعطيكم مثال. نحن نقرأ في بداية سورة البقرة ألف لام ميم، حين تراها كتابة تجدها ألف لام ميم بس. ارجع إلى سورة الشرح وسورة الفيل، ألم ترى ألم نشرح. طيب، مع أن الكتابة واحدة، ألم التي هي في بداية سورة البقرة وفي بداية سورة الفيل وبداية سورة الشرح نفسها ككتابة نفسها، لكن النطق يختلف. لماذا هذه ألف لام ميم وهذه ألم؟ هذا يبين لك أن هذا الأمر ليس متعلق بالكتابة. نحن هكذا سمعنا من شيوخنا وشيوخنا سمعوا بالسند المتصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قرأ بهذه الطريقة. إذن هذه نقطة علينا أن ننتبه إلى هذه النقطة بشكل جيد، أن لا ندقق يعني في موضوع الإملاء وهكذا. ثانيا، أصلا قواعد الإملاء اليوم متى وضعت؟ قواعد الإملاء اليوم متى وضعت؟ وضعت بعد القرآن الكريم. هل يصح؟ تمام، هل يصح أن نجعل شيء كتب بعد القرآن الكريم حكما على القرآن الكريم؟ بأي عقل هذا وبأي منطق؟ الأمر الآخر أن القواعد الإملائية أصلا فيها خلاف بين علماء النحو نفسهم. في بعض كتابة بعض الأمور تجد في خلاف بين مثلا البصريين والكوفيين في اختلاف في الإملاء. يعني مثلا أعطيكم مثال، كلمة عبد الرؤوف في علماء نحو يقولون تكتب بطريقة، وعلماء نحو ثانيين يقولون تكتب بطريقة أخرى. أيضا كلمة 100 في علماء نحو قالوا تضيف ألف بعد الميم، علماء نحو ثانيين قالوا لا تضيف ألف بعد الميم. يعني إذا كان أصلا قواعد الإملاء النحويون نفسهم اختلفوا فيها. نفس الشيء رحمة ورحمة بالتاء المربوطة والتاء المفتوحة. لابد أن نعرف شيء، أن العرب قبائل، وكل قبيلة كانت لها لهجة، وكل قبيلة كان لها نوع كتابة معين. سمعني يا ياسر، صح ولا لا؟ هل تعرف قبيلة طي؟ قبيلة طي تعرفها ولا لا؟ لا. انت شو تعرف معناتها؟ طيب، قبيلة طي هذه من أشهر ومن أعرق قبائل العرب. قبيلة طي تكتب رحمة بالتاء المربوط بالتاء المفتوحة نفس ما كتب القرآن. تمام؟ نفس ما كتب القرآن
بالتاء مفتوحة، قبيل الطي. إذا أين الخطأ إذا كان كتابة رحمة توافق لغة من لغات العرب المعروفة أو لهجة من لهجات العرب؟ لماذا نقول خطأ إذا؟ طبعا ياسر طالبني قال لي أرجوك أن تأتيني بعالم مش مسلم كتب، عالم لغوي مش مسلم وكذا. اعلم يا ياسر، إن ألغينا علماء الإسلام في النحو فإنك ستلغي كل القواعد النحوية وستلغي اللغة كلها أصلا، لأن معظم إن لم يكن كل علماء اللغة أصلا مسلمون. سيبويه مسلم، الكسائي مسلم، وغيره كلهم مسلمون. إذا تريد أن ألغي هؤلاء خلاص معناته ألغي اللغة كلها. يعني ماذا تريد أن أتيك بشكسبير مثلا أقول معلش يا شكسبير لو سمحت اشرح لنا قواعد الإملاء، سأتيك بسيبويه وغيره تقول لي مسلمين؟ طيب ماذا أفعل لك أنا أصلا؟ ومن الذي وضع قواعد النحو؟ المسلمون. من الذي وضع قواعد النحو؟ المسلمون هم الذين وضعوا قواعد النحو. كيف تريد أن لا تأتيني بمسلم؟ أنهيت أنا ردي يا ياسر، تفضل. طيب بالنسبة لتعليق على كلامك انه الغاء المسلمين او الفصحاء المسلمين او العلماء، انا ما قلت لك انه الغي، ولكن هذول بالتأكيد سيدافعون عن الدين الإسلامي لأنهم مسلمين، أكيد لن يقولوا أن هذا خطأ. أنا قلت لك أعطيني كاتب أو راوي أو حي الله واحد كتب أو عمل شعر أو حي الله واحد كتب كلمة رحمة بهذه الطريقة، أعطيني حي الله واحد، بس ما يكون مدافع إسلامي، لا يكون شيخ أو لا يكون معمم، أو حتى أنا أفهم أنه طريقة كتابة هذه الكلمة هي صحيحة وليست خطأ. لن تجد ولا شخص واحد ولا كاتب ولا حتى أي عالم من علماء الكتاب، لن تجد ولا شخص. أعطيني شخص واحد كتبها بهذه الطريقة. أعطيتك يا ياسر قبيل الطي تكتب رحمة بالتال مربوطة، رحمة بالتال مفتوحة، عفوا بالتال مفتوحة. قبيل الطي لم تكن مسلمة في ذلك الوقت. عرض على الشاشة ما كتبت. أعرض لك إن قبيل الطي تكتب رحمة بالتال مفتوحة. أعطيني حي الله كتابة كتبوها أو أي شغلة. سأعرض لك. بس قبيلة الطي مسلمين. أهي هذا كتاب، لحظة بس نقرب الشاشة. ما أدري واضحة أمامكم ولا لا. تحت عنوان، سأذكر عنوان الكتاب بعد قليل، يقول الإشارة إلى بعض لغات العرب، فنرى في المصحف العثماني كتابة تاء التأنيث المربوطة في بعض المواضع إذانا بجواز الوقف عليها بالتاء، على جوازا بجواز الوقف عليها بالتاء على لغة طي. تمام، على لغة ماذا؟ لغة طي. إذا إذا وقفنا عليها بالتاء إذا تاء مفتوحة، لأن التاء المربوطة حين نقف عليها لا ننطقها تاء. تمام. هذا طبعا هذا الكتاب هو في علوم القراءات، مدخل ودراسة وتحقيق. هذا هو الكتاب. طيب عالم إسلامي. نعم، عالم إسلامي الكاتب. أنا سأقول لك شيء مهم.
أعطيني كتابا واحدا لقبيل الطي، تفضل هاي أعطيني كتاب واحد لقبيل الطي وأنا سأخرج لك كتاب من قبيل الطي. يا ياسر افهم هذه النقطة. نعم هذا العالم هذا المؤلف مسلم نقل عن ما يقوم به قبيل الطي، ما تقوم به قبيل الطي. أنا الآن سأختصر عليك الوضع. أعطيني كتابا واحدا ألفوه قبيل الطي وأنا سأخرج لك هذه الكلمة. يا ياسر افهم هذه النقطة. العرب زمان ما كانوا يعتمدون على الكتابة بشكل أكبر، إنما كانوا يعتمدون على الحفظ والتلقي أكثر من الكتابة. لذلك لن تجد أي كتاب ألفه العرب قبل الإسلام. أعطيني كتاب واحد ألفه العرب قبل الإسلام. تطلب مني شيء قبيل الطي يعني لا، إنما هذا أخذناه بالتلقي. تمام. أنا تفضل. طيب أنا كنت سأتكلم لكن ما أريد أخذ وقتك. تفضل قل. طيب لا يوجد أي شخص من قبيلة الطي الآن يكتب حتى يكتبها بهذه الطريقة؟ قبيلة الطي اليوم كلها مسلمة بالمناسبة، لأني لو أتيتك بواحد قبيلة الطي يقول لي هذا مسلم. قبيلة الطي أسلمت. ما هو المشكلة إنه ما مش عارف إن قبيلة الطي أسلمت. يعني ما في ولا كاتب، ما في ولا كاتب قدر يكتبها بهذه الطريقة حتى الواحد يفهم إنه هذه الكلمة صحيحة. قلت لك قبيلة يعني لو أنا اليوم عملت امتحان، أنا اليوم عملت امتحان لغة عربية مع مدرس عربي وكتبتها بهذه الطريقة، صدقني راح يعطيك لا صحيحة. لا يوجد أستاذ عربية سيقول لك خطأ. لا يوجد. أنا سأزيدك من الشعر بيت. تمام. بل أؤكد لك أولا في القرآن وردت كلمة رحمة بالتاء المربوطة في كثير من المواضع. يعني مثلا في سورة البقرة أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة بالتاء المربوطة. لو كان هذا خطأ لكان طال كل القرآن، لكن في بعض المرات تكتب بالتاء المربوطة، في بعض المرات تكتب بالتاء المفتوحة. تمام. أنت ما تقوم به الآن يسمى ماذا نقول؟ يعني هل يصح أن نسميه مثلا طلب تعجيزي؟ أنت تعرف في قرار نفسك أن أصلا لا يوجد كتاب لقبيل الطي. طلع لي يا زين كتاب لواحد من قبيل الطي قبل الإسلام كتب رحمة بالتاء المربوطة، وأنا على يقين يا زين أن ما فيش كاتب أصلا من أصلا قبيل الطي اللي كانوا أميين. تفضل يا زين طلع لنا. شفت المنطق؟ حتى لو أعطيتني الآن هل هذا يعتبر منطق لا يكون عالم مسلم؟ تمام. أنا أختصر لك في الوقت الحاضر. أنا أختصر لك الموقف. تمام. أنت أعطيني عالم من علماء اللغة المعروفين سواء مسلمين أو غير مسلمين قال إن هذا خطأ. وأزيدك أيضا زيادة. هناك في اليوتيوب ناس كثيرة. زيادة. ما سمعت ماذا قلت؟ في باليوتيوب ناس كثيرة بتقول هذا خطأ كثيرة. من باليوتيوب؟ علماء لغة عربية قالوا هذا خطأ؟ علماء لغة عربية ولا سفهاء اللغة العربية؟ فرق. وناس يعني ناس كثيرة بتعلق انه هذا كلام ناس. لا في فرق. انا قلت طلبت علماء مش سفهاء، وليس سفهاء. انا اعطيك انا اسالك سؤال. تمام. متى وضعت قواعد الاملاء؟ قواعد الاملاء متى وضعت؟ قبل القرآن ولا بعد القرآن؟ صراحة لا أعرف. معلش على فكرة ياسر والله العظيم وأقولها أمام جميع الإخوة، لولا أنك محترم تمام، ولولا أنك يعني تلتزم بآداب الحوار لكنت أغلقت عليك مع احترامي لك. لماذا؟ لأن أعدل لك الأسباب. قرأت الآية، أعطيتك آيتين بس من القرآن تقرأها ولا حرف واحد قرأته صح، ثم سألتك عن سيبويه جئت تخرج لي أخطاء لغوية وأنت مش عارف سيبويه. تمام. هذه الطامة الثانية. وبعدها سألتك متى وضعت قواعد النحو أو قواعد الإملاء، ما أدري. وسألتك عدة أسئلة باللغة ما عرفت. قلت لك قريب على وزن ماذا، سكتت. قلت لك بلاش إحراج. يعني عندك هذه الطامات كلها. أنا الحمد لله ما زلت تاركك إنك
يعني تحاورني؟ أنا الإخوة الآن يطالبونني، كيف هذا يحاورك؟ كثير من الإخوة يتكلم كيف يحاور، لكن أنا احتراما لك وإنك أنت محترم تركتك. تمام ياسر، أظن هذا يكفي، ويوم الجمعة من حق البث، من حق الإخوة. تحب نكمل حوار في بثات قادمة حتى نعطي فرصة للإخوة يعلقوا ويطرحوا أسئلتهم، لأن أنا مضطر، هذا البث سيكون ساعة فقط ومرت منه نصف ساعة لأني مضطر. طيب ممكن أخذ شبهة ثانية أو تريدني أن أنهي؟ ما قلت لك إذا راحت شبهة ثانية سأبقى نصف ساعة أخرى.